إخواني المشاهدين، أخواتي المشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكم جميعا، تحية لجميع متتبعي قناة مناظر بلادي أينما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن. إخواني المشاهدين، غتشوفوا معايا في هذا المقطع هذا درت واحد الجولة في واد لو، وغادي نمشي الإخوان، نمشي مع الكورنيش ديال واد لو. اللي تيعجبني في هذا الكورنيش الإخوان، ربما تيبان لي هو أطول كورنيش في هذه المناطق ديال الشمال، من الجبهة الحسيمة، يعني هذه المناطق الساحلية حتى التطوان، لأنه تيبان لي الإخوان واحد الكورنيش طويل اللهم بارك. ولكن الإخوان دابا في هذا الوقت هادي، لأنه جيت أنا في الأواخر ديال هاد شهر 4، تيبان لي الجو مع باقي البرودة وباقي هاد الناس ما كايناش، لأنه الإخوان هاد واد لو تيعمر في الصيف بزاف. كلشي الناس فين غادي؟ غادي للشمال. فين غادي تبحر؟ غادي للشمال. فين غادوز الصيف؟ غادي نمشي للشمال. وتيعمر لك واد لو، وتيجوا له الناس بزاف من داخل الوطن وخارج الوطن والجالية. يعني هاد الشارع هذا ما تلقاش بلاصتك وما تلقاش منين تدوز. والبحر حتى هو كذلك، عنده واحد البحر جميل وطويل، الناس كتمشى وكتسارى، زحام الاخوان. والان الاخوان كما كتشوفوا خاوي اللهم بارك. اللي بغى يتسارى دابا يشوف البحر، دابا يتسارى على خاطرو، واللي بغى يسكن يسكن على خاطرو، لانه الاخوان في هذيك اللحظة ديال الصيف راه ما تلقاش السكنة، تلقى الزحام على السكن، تلقى الزحام الاخوان على المأكولات ولا باش تخرج. يعني راه ما نقول لكمش الاخوان، الناس اللي جاو هنا ودوزوا الصيف هنا ولا دوزوا غير واحد النهار هنايا راهم غيعرفوا كلشي. الاخوان غتمشيو نمشيو من هنايا نماركيو stop ديالنا، وغادي ندورو هنا على اليمين، غنزيد واحد شوية وغادي نلقى واحد ال rond-point، ونعاود ندور على اليمين كذلك باش نشد لكم الكورنيش ديال واد لو. من هنا الاخوان غندور هكذاك، انا غندور دابا، هو البحر قدامي اللهم بارك. هو الكورنيش الاخوان غير هادشي اللي مشيت انايا بالنسبة للطريق ديال السيارة، اما بالنسبة للراجلين راه يعني يمكن لي نبداه من واحد المسافة، يعني كيلومترات كاينه الاخوان في هاد الكورنيش هذا. وبقيت غادا الاخوان كتشوفوا المساحة والدنيا خالية من المصطافين ومن الناس ومن، يعني كما كتشوفوا معنا واد لو في هذه اللحظة هذه خاوي. هو تيخدمها في الصيف، تيخدم الصيف كيجري على الشهور ديال العام كامل. الناس كتخوي الديور ديالها وكتكريهم وتمشي تبعد الناس اللي كاين، الناس اللي ساكنين هنايا، ومنين كيكون الصيف تيكريو الديور ديالهم، تيمشيو عند العائلة ديالهم، تيطلعوا للجبل وكيخليو الديور ديالهم يكراو باش يرجعوا لهم شوية ديال المصروف، باش ما يلقاو باش يعني ما يصرفوا في السنة كاملة الاخوان، لانه كيكون الكرا غالي هنا الاخوان بزاف. الناس كتلقى ت réserver على واحد المدة، الناس اللي عنده شي client ومالف تيكري من عنده راه تيعيط له على تيساعه، خلي لي السكنة، خلي لي الشقة، خلي لي الدار، خلي لي. ايوا نتمناو السلامة للجميع، ونتمناو دوز واحد العطلة ان شاء الله في هذا الصيف الجاي بخير وعلى خير، كلشي يدوز الصيف ديالو مع وليداتو مع الاهل ديالو. وكذلك الاخوان الناس تا هما نتمنى باش الناس تا هما يمشوا للمناطق الجبلية، راه يا سلام بحال الناس دابا اللي ساكنين حدا البحر، دائما عندكم البحر على طول السنة، ما فيها باس بنادم يمشي ويشوف المناطق الجبلية، راه يا سلام على الروعة ديال المناطق الجبلية والشلالات، راه داكشي تا هما تيكون عندهم المحبين ديالهم، الناس اللي كيمشيو ليهم. والاخوان المشاهدين كما كتشوفوا معنا، انا باقي شاد الطريق من هنايا، وغادي نشوف باش نطلع نشد الطريق ديال تطوان. انا غادي دابا من هنايا وغادي نمشي وغادي نجيب الدورة باش نشد الطريق ديال تطوان. هانتوما هنايا الطريق خاوية، حتى واحد ما غادي ما جاي. لا انا كنتسارى هنا لكم في الكورنيش ديال واد لو. دابا الاخوان كان عليا من هاد الرومبا هادي، كان عليا ندور على اليسار باش نشد الطريق ديال تطوان، وانا اول مرة كندير هاد الطريق هادي وما كنتش عارف. كيحسب لي راه من هنايا غادي نمشي وغادي نخرج نشد الطريق ديال واد، عفوا، الطريق ديال تطوان. ايوا بقيت غادي الاخوان، يلاه يلاه يلاه، ملي وصلت للاخر وين نلقى الطريق وانا انتم غتشوفوا معايا دابا الاخوان، وانا نلقى الطريق محبوسه، يعني الطريق محدوده، يعني مع غادي غير مع الكورنيش. ايوا اضطريت الاخوان باش نعاود نجيب الدورة ونبقى غادي مع واحد الزناقي. بقيت غادي حتى لقيت الطريق اللي كتطلع الجبل، حيت هي الطريق اللي كتدينا لتطوان طالعه في الجبل. عاد رجعت الاخوان مشيت مع الطريق ديال الجبل. وتحية لجميع متتبعي قناة مناظير بلادي داخل الوطن وخارج الوطن، وما تنساوش الاخوان تدعمونا باشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد، وما تنساوش الاعجاب بالقناة ومشاركة القناة فضلا وليس امرا باش تعم الفائدة والناس تسارى وتشوف البلاد، تشوف الطرقات. تحية لكم جميعا وخليكم مسافرين، خليكم مكملين معايا المقطع حتى تشوفونا. هاد الدوخه اللي دخت انا والاخوان وصلت، بقيت غادي، عاجبني الكورنيش، عاجبني انا غادي على البحر ومبراد وغادي، توصلت للاخر ديال الطريق وانا نلقاها محدودة ورجعت الاخوان حتى شديت الطريق ديال تطوان. وطريق السلامة نتمنى لجميع مستعملي الطريق. ها انتم الاخوان، جيت حتى لهنايا لقيت الاخر ديال هنايا، الناس غا اللي بغى يمشي يمشي، راه البحر تمايا. ورجعت من هنا الاخوان وعاود رجعت على اليسار حتى شديت الطريق ديال تطوان. طريق السلامة للجميع، السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.